Salam alaikum. J'espère que vous allez bien. Alors, la vidéo est déjà sous forme d'une application de ce qu'on a déjà fait, la vidéo LIDEZ. Donc, بالنسبة للإتيديون أو للناس اللي يشوفوا معنا أول مرة هاد لا فيديو هذا، ننصحهم يشوفوا لا فيديو LIDEZ بعداك باش يعرفوا باش يمشيو معنا يتبعوا معنا ويكونوا فاهمين. بالنسبة اللي ديجا شافوا لا فيديو اللي فات وباقيين عاقلين عليه، الوغ سي بون غادي يمشيو معنا مزيان. دونك هاد لا فيديو هذا قلنا جا سو فورم اون ابليكاسيون سكو نا ديجا في. يعني غادي نشوفوا في هاد لا فيديو هذا اون ابليكاسيون ديال كومون بو كالكولي لي شارج دو لا كونطابيليتي اي سيرتو دو لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك قبل ما نبداو جو فو بريزونت ان بتي رابيل. دونك قلنا لا لوجيك ديال هضرنا على لا لوجيك ديال كونطابيليتي اناليتيك اللي قلنا جات باش بور ترافايي سور لو فلي انترن. Par contre, la comptabilité générale que le flux externe. Et pour bien comprendre, je vous conseille également de voir la vidéo LIDEZ. Également, on a les différentes charges de la comptabilité générale et analytique. Donc, on a quatre types de charges. Les charges non incorporables, les autres charges de la comptabilité générale, ainsi que les charges supplétives, et finalement on a la différence entre les charges calculées. اللي كتنقسم على trois types de charges اللي هما charge d'usage, charge étalée et charge abonnée. إذا نمشيو لابليكاسيون نشوفوا واش كاين. Après, donc, دابا غادي نبريزونتي اون ابليكاسيون. دونك ننصحكم اول حاجه ديروا بوز لابليكاسيون وتحاولوا تخدموه tout seul. Après نشوفوا ان شاء الله لا كوريكسيون ensemble. نمشيو لابليكاسيون. اذا كما كتشوفوا في هاد لابليكاسيون هذا حاولت نجمع بليزيور شارج باش يكون chaque type يكون عنده un ou plusieurs charges pour bien comprendre ce qu'on a expliqué dans le cours. Le travail demandé, c'est de déterminer les charges de la comptabilité analytique. Alors, on chauffe les solutions. إذا كما شفتوا l'application غادي نختار انكم درتوا بوز وخدمتوا ليكزيرسيس. اذا نصيحه وحده ننصحكم قبل من لا كوريكسيون ديال اي اكزيرسيس خصكم تعرفوا اول حاجه بروسيسيس اسبيرو. ستادير كوا في هاد لي زيكزيرسيس هادو عندنا اول حاجه خصنا نديرو هو ايدونتيفيكاسيون ديال لي شارج، وبالتالي في لافان غتكون عندنا سهله نحسبوا لا شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. اذا نبداو. قال لك ليكزيرسيس كيقول لونتربريز سوماك او كابيتال 2 مليون. هذيك سي با 200,000 dirhams, c'est 2 millions. Au capital 2 millions de dirhams, organise une comptabilité analytique trimestrielle. إذا هتشوفوا trimestriel في l'exercice تلقاوه دايرو أنا لو فير، دايرو كولور فير. علاش؟ حيت ضروري شي حاجة ضروري خصكم تعرفوها. يمكن يكون ليكزيرسيس في ليكزيرسيس تقدر تلقاو مونسييل، تقدر تلقاو تريمستريال، تقدر تلقاو سومستريال، انييل اكسيتيرا. دونك انا ديت مختار باش تردوا الباليله. نكملوا. قال لك بور لو بروميير تريمستر دو 2017 عندنا لو سيرفيس كونطابل فو فورني لي دوني سويفونت. نبداو. دونك بدينا لي شارج. اول شارج عندنا اشا دي ماتيير بروميير. دونك قبل ما نبدا في شارج اول حاجه خصنا نديروها قلنا عندنا كابر تيب دي شارج اللي هما اول حاجه عندنا لي شارج كونطابيليتي جينيرال كاين فيهم جوج، فيهم شارج نون انكوربورال اي اوتر شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. دونك اول حاجه نديروها نشوفوا شنو هما لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. لي شارج دو la comptabilité générale. Donc, نبداو. عندنا achat des matières premières. إذا هاد achat des matières premières هو واحد الشارج d'exploitation بالنسبة للانتربريز. إذا كاين درنا لي شارج دو لا comptabilité générale. أول حاجة قلنا
عندنا achat de matière première. Achat des matières premières. الثمن ديالها كيدير 250,000 درهم 250,000 درهم. ثاني حاجه قال لك عندنا لوكاسيون يعني شارج لوكاتيف داير اونتر بارونتيز كاينه سيمستريال. انا عندي اذا لوكاسيون مثلا ديال بالنسبه للونتربريز كتخلصها مثلا على حساب اللي هنايا بار سيمستر دونك عندي داخله في كونطابيليتي جينيرال. عندنا لوكاسيون او لا شارج لوكاتيف اللي قلنا سيمستريال حنا بغينا تريمستريال خصنا نردو البال. اذا السيمستر كيكون فيه 6 موا والتريمستر كيكون فيه 3 موا دونك انا عندي عطينا الشارج ديال 6 موا وانا بغيت التريمستر يعني 6 موا السيمستر فيه 2 تريمستر دونك عندي عطينا 180,000 درهم 180,000 درهم خصنا نقسموها على اش؟ قلنا هذه ديال 2 تريمستر حنا بغينا خصنا نقسموها على 2 باش تكون ديال 1 تريمستر. نمشيو قال لك عندنا موراها impôt et taxes. هادشي تاع ديال بالنسبه للونتربريز دونك سي une charge de la comptabilité générale. Impôt et taxes. Impôt et taxes. Et taxes. دونك عطينا انييل يعني شنو؟ لاني شحال فيها؟ لاني فيها 4 تريمستر دونك لاني فيها 12 موا وحنا عندنا تريمستر فيه 3 موا دونك عطينا قلنا المونطون هو 843,070 درهم 843,070 درهم. لا عطينا 84,370 درهم 84,370 درهم دونك هذه انييل خصني نقسمها على قلنا خصني نقسمها على 4 باش يعطيني ديال التريمستر نقسمها على 4. بالنسبه عطينا بيبليسيتي هي عندنا استنشاق دو لا كونطابيليتي جينيرال. هاد لي شارج ديال لا كونطابيليتي جينيرال اللي كنديرو معنا راه كيما شرحت في الفيديو اللي فات غتلقاوهم كاملين كاينه في كلاس 6 دونك بيبليسيتي حتى هي استنشاق دو لا كونطابيليتي جينيرال. بيبليسيتي اللي عطينا المونطون ديالها هو 8,000 درهم. غير هي هذه ما نقسموهاش علاش؟ حيت هما عطاونا لا انييل لا تريمستريال لا سيمستريال دونك ما كيعطيوناش هذا الشيء كنعرف كيمشي على حساب اللي قالوا لنا في التمرين دونك التمرين قالوا تريمستريال يعني هاد لاشارج هادي سي شارج تريمستريال. بالنسبه موراها كاينه لي زانتيغي دي زونبرانت يعني ان سوسيتي ان لونتربريز ولا سوسيتي ملي كتكونبرانتي لارجون شنو كيكون عندنا واحد لانتيغي اللي هو هذا داخل في كونطابيليتي جينيرال انتيغي دي زونبرانت لي مونطون ديالو قال لك سيمستريال. السيمستر قلنا فيه 6 موا يعني فيه 2 تريمستر دونك غادي نقسمو على 2 عندنا 20,000 درهم 20,000 درهم 20,000 درهم نقسموها على 2 باش عطينا ديال التريمستر. اوسي عندنا ريمينيراسيون دي بيرسونيل هذه شارج ديكسبلوراسيون عاديه ديال لونتربريز دونك داخله في لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. هي قلنا ريمينيراسيون دي بيرسونيل rémunération du personnel. اللي عندنا المونطون ديالها 500,000 درهم دونك ما عطانا لا انييل لا تريمستريال لا سيمستريال دونك غتكون تريمستريال يعني المونطون ديالها 500,000 درهم 500,000 درهم. المونطون اللي عطانا في الاول هو 500,000 درهم. اوسي عندنا بيناليتي فيسكال عندنا هو ديك الغرامه اللي كتخلصها لونتربريز عندنا بيناليتي فيسكال
pénalité fiscale ما عطاوناش واش تريمستريي ولا سومستريي ولا شي حاجه دونك يكون المونطون ديالها هو اللي كاين تما هو 3000 درهم هو 3000 درهم. عندنا في اوتر انفورماسيون عندنا لي زيموبيليزاسيون دو لونتربريز عطاونا لا فالور اكتييل ديري ديزاج عطاونا فالور دونتري عطاونا ديري دو في دونك انا عندي اللي يدخل لي في لي شارج دو لا كونطابيلتي جينيرال هو لامورتيسمون لينيير دونك هو هذيك لا فالور دونتري اللي عطاوها و يعني غنستعملوها هي وديري دو في دونك بالنسبه غادي نمسح هذا بقاتنا هي لا شارج اللي هي قلنا عندنا لامورتيسمون لينيير لامورتيسمون لينيير اللي عطاونا فالور دوريجين هي 2000 هي 200000 درهم وعندنا ديري في هي 10 ans دونك باش نعرفوا ديال اني شنو اللي خصنا نديرو خصنا نقسموا الفالور دوريجين على ديري في يعني 200000 درهم على 10 ans 200000 درهم على 10 سنين عطينا هذا الشيء عطينا ديال اناني دونك هذه اللي قسمناها على 10 عطينا 20000 درهم نمشي عطينا 20000 درهم هذه عطينا ديال اناني حيت قلنا انيير خصنا نحولوها تريمستريال دونك ماني شحال فيها من تريمستر فيها قلنا 4 دونك خصنا هاد 20000 درهم نديفيزيوها على 4 اللي عطينا هي 5000 درهم 5000 درهم دونك هادو هما هاهي عندنا لي كابيتال بروب سون ريمينيري او بور انيير هاد الكابيتال بروب ما دخلش في هاد الريمينيراسيون دي كابيتال بروب ما دخلش في الكونطابيلتي جينيرال دونك غادي نشوفوا تيب دي شارج اللي داخله فيه دونك هادو هما عندنا لي شارج دو لا كونطابيلتي جينيرال وقفوا نديرو بوز نديرو كالكيل ديال هادشي دونك انا ديجا درتو انا نمسح هادشي دابا اذا غادي نمسح هادشي j'espère que vous avez bien compris. Donc, on a déjà la charge de la comptabilité générale de toute façon. اللي لقيتو هو أول حاجة la charge de la comptabilité générale de la comptabilité générale اللي لقيتو هو 883,000 و 92 درهم فاصلة 5 درهم دونك ثاني حاجه اللي خصنا نعرفوها هنا هي غنشوفوا دوزيام تيب ديال لي شارج قلنا غنشوفوا الشارج نون انكوربورابل لي شارج نون انكوربورابل دونك لي شارج نون انكوربورابل حنا شنو شرحنا في اللي فات شرحنا ان كونطابيلتي جينيرال لي شارج ولا كونطابيلتي جينيرال كتنقسم لدو تيب اللي هما لي شارج انكوربورابل و لي زوطر شارج ولا كونطابيلتي جينيرال دونك لي شارج نشوفوا اللي عندنا هنايا لي شارج انكوربورابل شكون هما قلنا بالنسبه للاشا هذه شارج ديكسبلوطاسيون ديال لونتربريز لوكاسيون حتى هي امبوي تاكس هادو دي شارج عاديه بالنسبه للونتربريز بيبليسيتي يعني شارج عارفها لونتربريز توقعها لي زانتيري دي زومبران ديجا عارفهم لا سوسيتي ريمينيراسيون دي بيرسونيتي هما داخلين في زوطر شارج دو لا كونطابيلتي جينيرال عندنا بيناليتي فيسكال الوغ في هاد لي شارج هادو كاملين كاينه البيناليتي فيسكال هي لا شارج كي appartient aux charges de non incorporables. يعني علاش؟ أنا البيناليتي فيسكال هي الشارج نون كورون بالنسبة للونتربريز. يعني أنها ما تكونش في وقعها. دونك هي لا سول شارج هي
Puis il y a, on a une pénalité fiscale. Il y a une pénalité fiscale de l'entreprise. Pénalité fiscale. Donc le montant il y a là, il y a 3 000 dirhams. Plus d'autres informations. Adna, les immobilisations de l'entreprise, l'amortissement des trochés, les chargements incorporables. La rémunération des capitaux propres, c'est les charges non incorporables. Donc, le deux types de charges à la le troisième type, et on a les charges supplétives. Les charges supplétives. إذا les charges supplétives قلنا هضرنا في الفيديو اللي فات فيهم دو تيب هما لا ريمونيراسيون ديال الكابيتال بروب لا ريمونيراسيون كابيتال بروب ولا ريمونيراسيون اللي كياخذها ليكسبلواتور دونك هنايا في ليكزيرسيس ما عندناش ريمونيراسيون اللي كياخذها ليكسبلواتور عندنا ان سول شارج اللي هي قال لك لي كابيتال بروب سون ريمونيري او تو انيير دو 12% يعني شنو يعني عندنا ريمونيراسيون كابيتال بروب هي اللي كاينه دونك غادي نديروها rémunération du capital propre du capital propre هو اللي عطاونا طوانية ديال الباسبورت دونك هما عندنا الكابيتال ديال السوسيتي هي 2 مليون اذا عندنا 2 مليون خصنا عطاونا لو طو انيي اللي هو 12% دونك غنضربوها في 500 عطينا لو طو انيي دونك حنا بغينا تريمستريال يعني هادشي كامل الريزلت اللي خرجنا نقسموها على 4 دونك هادشي كامل كيساعد لي الكالكيل ديجا 6 بالنسبه عطينا هي 60 درهم عطينا هي 60 درهم بقى لنا ان سول تيب دي شارج اللي هو دونك جيسبر كو فو نوتي بيان هاد لي مونطون اللي عندنا هنايا باش تحسبوا في الاخر دونك يساعد ديروا بوز وديروا لا نوت ديالكم دونك قلنا بقى لنا ان سول تيب اللي هو لا différence des charges calculées. قلنا فيهم 3 تيب اللي هما شارج فيزاج وكاينه شارج ايطالي وكاينه شارج ابوني دونك في ليكزيست اللي عندنا شفنا هاد لي شارج هادو ديال كونطابيلتي جينيرال شفناهم كاملين شفنا لي شارج في اوتر انفورماسيون شفنا لي شارج اللي كاينه دونك ما كايناش لي شارج ابوني ما كايناش في ليكزيرسيس ما كايناش لي شارج ايطالي كاينه ان سول شارج اللي هي شارج فيزاج فين كاينه هي في لي زامورتيسمون قلنا دونك في لامورتيسمون عطاونا لي زيموبيليزاسيون عطاونا فالور دوريجين ديالها عطاونا ديري دو في دونك هادو عطاوهم لنا بوحدنا باش يكون عندنا شارج فيزاج باغ كونطخ هما عطاونا لا فالور اكتيي ديال لي زيموبيليزاسيون وعطاونا لا ديري فيزاج دونك غادي نخرجوا من لا شارج فيزاج ونديرو ديفيرونس لا شارج فيزاج دونك غادي كنديرو عندي شارج فيزاج اللي هي شارج فيزاج اللي قلنا هي فالور فيزاج على ديري فيزاج فالور sur la durée.
لا فالور ديزاج سير لا ديفيزابل. دونك لا فالور ديزاج هي لا فالور ديزاج هي لا فالور اكسيال هي 500 تساوينا 500 ملي درهم نقسموها على شحال يعني عندنا 20 دونك هذه لقينا انا ديجا فهمتها. دونك هذه لقينا انا حسبت كلشي. دونك هذه لقينا بالنسبه لياش هذه لقينا بالنسبه للبينامي حيت انا عطاك هنايا لامورتيسمون انيير كيكون. دونك خصنا نقسموها على ايش؟ خصنا نقسموها على 4 بشكل ديال التريمستر. دونك نقسموها على 4 نديرو كالكيلاتور غتلقاو شحال غتلقاو 6250 درهم. دونك 6250 درهم. اذا ملي كنوصلوا لا شارج ديزاج ديك الساعه خصنا نديرو لا ديفيرونس. حنا هنا كنقولوا لا ديفيرونس دي شارج كالكولي. دونك ديفيرونس بين بين هذا المونطو هذا كيتسمى شارج ديزاج او لا كيتسمى لامورتيسمون ايكونوميك. غنديرو الديفيرونس ديالو هو لامورتيسمون لينيير عادي اللي عطاونا في الاول. دونك لا ديفيرونس غيكون شنو هو؟ الديفيرونس غيكون كيساوي كنبداو بلامورتيسمون ايكونوميك لقينا 6250 نقسمو على لامورتيسمون عادي لينيير اللي درنا قبيله في لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. دونك اللي كان عندنا هو كان عندنا هي 5000 درهم. اذا ناقص 5000 درهم هي تكون عندي 6250 ناقص 5000 هي 1250. اذا 1250 درهم. دونك هنايا وصلنا لافان يعني شنو حسبنا تو لي زار لي شارج المونطون ديال تو لي شارج. دونك وصلنا لا ريلاسيون ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك اللي هي غادي نمسح هادشي بالنسبه للنوطي هادشي. دونك قلنا وصلنا لافان ديال هاد ليكزيرسيس هذا اللي هو اللي طالب لنا الترافاي افير. قال لي كالكولي لا كونطابيليتي لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك لي شارج de la comptabilité analytique. Comptabilité analytique de analytique. La relation ديالها هي دونك كتساوي كنا الريلاسيون ديالها هي الشارج de la comptabilité analytique كتساوي هي الشارج de la comptabilité générale charge de la comptabilité générale كنقص نحيدو منها les charges non incorporables. Charges non incorporables. وكنزيدوها كنديرو بليس هما الراسي يكون فيها مون بليس لي شارج لا ديفيرونس دي شارج ديفيرونس دي شارج كالكولي وعاد كنزيدو عليها شارج سوبليتي شارج سوبليتي. إذا غادي نديرو جيست نرومبلاسيو داك لي مونطون اللي خرجنا. الشارج دو لا كونطابيليتي جينيرال لقيناها شحال هي؟ لا شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال لقيناها هي 887,000 و 92.5. قلنا نحيدو منها لي شارج دو لا كونطابيليتي نون انكوربورابل اللي عطاتنا هي 3000 درهم 3000 درهم. وغنديرو حنا عندنا خرجنا الديفيرونس خرجنا بليس دونك بليس خرجنا 1250 ديفيرونس دي شارج كالكولي 1250 درهم. بقاتنا نزيدو ليها الشارج سوبليتيك اللي خرجنا هي لي شارج سوبليتيك خرجنا هي 60,000 درهم 60,000 درهم. دونك المونطون فينال هو لي شارج دو كونطابيليتي اللي عطاتنا هي 945,000 945,000 و 342.5 درهم.
Donc, on voit la solution de l'exercice. Donc, les charges de la comptabilité analyse. Donc, j'espère que vous avez bien compris. Alors, la vidéo est là. Donc, il y a la vidéo, Inch'Allah, deuxième chapitre, les différents coûts de la comptabilité analytique. Ou là, si vous avez des commentaires.